كيف أستمتع بالحياة وكيف أشعر في الحياة، فإني فقدت حاسة الذوق في هذه الحياة. بداية الحياة الدنيا، واعطني سمعك لأن الكلام سيأتيك الآن. أسأل الله عز وجل أن يخرج من القلب. أسأل الله. الحياة الدنيا كتب عليها اللعنة. النبي عليه الصلاة والسلام يقول: الدنيا ملعونة ملعون ما فيها إلا ذكر الله وما ولاه أو عالم أو متعلم. والله عز وجل شانه قال لآدم: فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. الشقاء التعب، هنا الشقاء في لغة العرب التعب وليس الكفر. فآدم عليه السلام يخبره رب العباد أنك إذا خرجت من الجنة فسوف تتعب. بماذا؟ تتعب مع مخالطة الناس، تتعب في كسب رزقك، تتعب في معاملتك حتى مع زوجتك، تتعب وأنت تكابد الحياة حتى تموت، تتعب من أوجاعها وأمراضها، تتعب مما ترى مما تسمع، تتعب من جارك، تتعب من أخيك من أبيك من أمك، تتعب حتى في عبادتك لترضي مولاك سبحانه وتعالى. هذا أما في الجنة رب العباد يقول: لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. الجنة باب تمني واشتهاء، الجنة كل ما يقع في بالك فالله يعطيك أضعافا مضاعفة. أما الدنيا كل ما تشتهي تحتاج لكد وتعب لتصل إليه. أما الجنة وأنت متكئ يأتيك. لهذا الله عز وجل قال: قطوفها دانية. عن ماذا؟ عن الجنة، لأنه لا تكلفك حتى رفع اليد، بل هي دانية على الأرض من نعيمها، ولحم طير مما يشتهون. الطائر يكن يحلق في عنان السماء في سماء الجنة فتشتهي فيسقط إليك كما هو فتأكل، وهذه من نعم الله عز وجل شانه على أهل الجنة. لكن في الدنيا لا. النبي عليه الصلاة والسلام تعب وأصابه المرض وأصابته الحمى، كسرت رباعيته ومات أصحابه وهجره أحبابه عليه الصلاة والسلام، وكفر به أعمامه صلوات ربي وسلامه عليه، ومات خلانه، وماتت زوجته، وماتت ابنته ودفنها بيده صلى الله عليه وآله وسلم، ومات أبناؤه عليه الصلاة والسلام، وكذبه قومه وهو محمد نبينا عليه الصلاة والسلام. لهذا مسألة الدنيا كيف أتذوق لذة الدنيا؟ الدنيا لا لذة فيها، إنما اللذة سبحان الله لم يجعل الله عز وجل شانه أحيانا كمال اللذة إلا بما يأخذه الإنسان من غير حل. الفرزدق كان شاعرا وكان قذرا. الشاهد من الأمر كان يراود النساء عن أنفسهن، فأحب امرأة فقال لها: إما أن تأتيني وإما أن أكتب بك قصيدة تتناقلها العرب. هذا الفرزدق. فما الذي جرى؟ فذهبت هذه المرأة إلى زوجة الفرزدق وقالت: يا امرأة، أما عليك بزوجك؟ اتق الله في زوجك، فعل كذا وأراد كذا. فقالت المرأة زوجة الفرزدق لهذه المرأة، قالت: قولي له اذهب إلى بستان كذا ولا تحمل معك السراج فإني أنتظرك هناك. فذهبت هذه المرأة للفرزدق قالت له: أنا سأنتظرك هناك الليلة، لكن تعال بلا سراج حتى لا يرانا أحد. فجاء الفرزدق، لكن من الذي ذهب؟ ذهبت زوجة الفرزدق. المرأة تلك ما ذهبت باتفاقها. فجلست المرأة زوجة الفرزدق، هو يظنها ماذا؟ تلك المرأة، فجاء معها زنا، هو يظن أنها المرأة لكن هي زوجته. فلما أضاء السراج وإذ بها قالت له زوجته: قبحك الله، لم تقربني منذ كذا وكذا، وها أنت تستطيع، قبحك الله من رجل. فقال الفرزدق: ما أجملك حراما وما أقبحك حلالا. قال الفرزدق لها: ما أجملك حراما وما أقبحك. هذا الدنيا يزين الشيطان كل ما يؤخذ بغير حل، ويذيقك نقصان الحل إذا أنت أخذته بطريق الله سبحانه وتعالى. لهذا لا يوجد مذاق للدنيا إلا التعب. الذي لا يريد أن يتعب في الدنيا فعليه أن لا يعش فيها، فإن الله سبحانه وتعالى كتب الشقاء عليها وسماها دنيا لدناءتها. رب العباد سماها دنيا لدناءتها، بل إن من أعظم علامات أن الدنيا شقاء أنك تخرج من رحم أمك وأنت تبكي. من أعظم علامات أن الدنيا شقاء تخرج من رحم أمك تبكي، لا تريد الدنيا. فأسألكم بالله، ما هذه الدنيا التي نستقبلها بالبكاء
ونودعها بأن يبكي علينا غيرنا. ما هذه الدنيا؟ ندخلها ببكاء ونخرج ببكاء. ما هذه الدنيا؟ ندخلها بتعب، تجد منا أول ما تخرج من رحم أمك تكابد الإرضاع وتعاني من الإرضاع، ثم الفطام، ثم المشي، ثم السقوط، ثم تتعلم الكلام، ثم ضرب المعلم، ثم ضرب الأب، ثم تأديب الأم لك، ثم منعك عن كل شيء، ثم الأمراض، ثم الأوجاع، ثم تكبر وشقاء التعليم والدراسة، ثم تتخرج، ثم مكابدة أن تحصل على وظيفة، ثم تحصل على وظيفة، مكابدة جمع الأموال، ثم تتزوج، ثم مكابدة الاعتناء بالأبناء ومعاناة الأبناء، وقلبك معلق بالأبناء، ثم تعلمهم وتربيهم وأنت ما زلت تكدح صباحا ومساء، ثم تزوجهم، ثم ترى أحفادك، ثم تتعب من أجلهم، ثم تموت. فلا يوجد في الدنيا منطقة نستطيع أن نقول بها أنها لذة. لا، الله عز وجل شانه جعل لذة الدنيا بشيء واحد، ألا وهو قال تعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. هذه القاعدة التي وضعها رب العباد، حياة طيبة. والعجيب أن الله لم يقل حياة سعيدة، لأنك سيصيبك الهم والغم، لكن ستطيب نفسك بأن ترضى بقضاء الله عز وجل شانه وقدره، تطيب النفس. لهذا قال: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. لهذا لا ترجو أن تذوق حلاوة الدنيا. من لعنة الدنيا أننا لا نشعر بلذة الشيء إذا ملكناه. من لعنة الدنيا أننا لا نشعر بلذة الشيء إذا ملكناه. بمعنى آخر، أنا لا أملك الماء لا أشعر بلذة الماء، أشعر بلذة الماء لأني لا أملكها، أريدها، فلما أشرب الماء وأرتوي أنسى الماء. هكذا تشعر بلذة الشيء وهو ليس بين يديك، فإذا ملكته نسيت متعته. فهذه من لعنة الدنيا. فنعيم الدنيا بما تفقد لا بما تملك، نعيم الدنيا بما تفقد لا بما. كم من رجل عنده الأموال ويفقد الأبناء فيرى أن كل النعيم إذا كان عنده ولد، وكم من رجل عنده الأبناء ولكن لا يملك المال فيرى أن كل النعيم في المال. لهذا تجد فقيرا يشكو الفقر، وغنى يشكو الضجر، وعاقا يشكو، ومحروما من الأب يريد أب، ورجل عنده أب يشكو من أبيه. هكذا الدنيا لا تعطي السعادة لأحد. والله عز وجل من سننه أنه يعطي ويمنع سبحانه وتعالى. من سنن الله عز وجل شانه أنه يعطي ويمنع. فتارة يعطيك ويمنعك من شيء أنت في ذهنك تحصر أن السعادة بها. لماذا؟ لكي تسجد وتقترب وترجو من الله سبحانه وتعالى أن يعطيك ما فقدت. لهذا لا تقل لي أريد لذة في الدنيا، الدنيا لا لذة فيها. الآخرة الله عز وجل حصر اللذة جمعاء في الجنة، وحصر النعيم في الجنة، وحصر المتاع والمتاع والإمتاع في كله في الجنة سبحانه وتعالى. أما الدنيا دار نكد وشقاء وتعب. يا أيها الإنسان إنك كادح يا أيها الإنسان إنك كادح لربك، نسيت يا أيها الإنسان إنك كادح، نسيت الآية. فالشاهد من الأمر، الله المستعان، استغفر. فالشاهد من الأمر إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. نعم، فالشاهد من الأمر أن الإنسان يكدح ويتعب ويعني يسعى، لكن من أجل ماذا؟ في الدنيا، ثم يلقى الله عز وجل. لهذا قال تعالى فملاقيه. سبق الكدح ثم أثنى على ماذا؟ على لقي الله سبحانه وتعالى. لماذا؟ لأنه مهما كدحت ستحاسب عليه، خيرا شرا ستحاسب عليه. لهذا لا تقل لي أريد لذة في الدنيا، لذة في الدنيا واسجد واقترب فقط.